شغلت السيارة، اشكي ربي. يا الله يا رب. داعش كيف بتشبي؟ مصباح كرداية. الحادثة لهلا ما نعرف انه في حريق جوا المستوصف نتيجة انفجار قنية غاز او ما بنعرف سبب التفجير، لانه كل اللي جوا المستوصف احترقوا تقريبا. هلا نحن رحنا على النور 6 وهون 3 حاليا، بس هون مشفى الرحمة 3. في مشفى عم يقولوا 5 بالجامع اخذوهم اهلهم للجامع، 5 يعني تقريبا شفنا شيء حدود ال 15. هلا بنروح على المشفى الوطني، نروح على المشفى الناس نشوف العدد كامل. المشكلة ما حدا طلع لنعرف العدد. فورا جابوا لنا سايس، جابون ووضعوا. اول ما جابوه كان مخنوق. كان محروق. مخنوق. اجى حدا من الجرحى؟ ما اجى حدا، بس مرة اجت مخنوقة شوي، اعطيناها ابره وراحت كويس. ما حكت شيء تفاصيل عن الحادثة؟ لا ما حكت، كانت تبكي وما قدرت. طيب عدد مو معروف، بس بالمشافي توزعوا على السلام، مشفى شهيد خبط راحوا، مشفى نافذ، مشفى النور. اكيد. هيدي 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 يا لقاح. يا تلقيح. هيدي هيدي.